لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد وعلى آله وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آله وبارك وسلم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. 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 اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا.